خرج شنو؟ مطلقه. مطلقه؟ شنو العيب؟ J'adore. المرأة المطلقة مثلا. فيهم أمك وفيهم أختك كان عندك. أمك أنت. فهمت؟ شنو كبس كبس محنيني كبس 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 هات اسد وارمي ورده، شو اسمه هذيك تعاركت مع السسم او ذو حال عريبي. قداش باش ندخل 20 مليون في الساعة؟ ريت بربي، قول ربي يزيدها. لا والله ربي يزيد خاطر نقبض. ما هو باش. تسلل القاتل من النافذة، أظهر السلك بالمقود. مين قال له هذا؟ هذا؟ لها وردة جميلة. عمي عمي، لقد وجدت هذا الدليل. يا اخي تبخر هذا. تربيت في مدرسة قرآنية صغير، قريت في القرآن وبعد وطلعت فاست. كي تحكي اغزر لي لهنا كيف انا نغزر لك هكا، فهمت؟ نغزر لك. في بيك حاجة من قلب. قل لي انت شنو هو ال red label، red flag بتاعك؟ فهمتوني.